هناك خلاف مع الفنانة صمود، نوجه لك التحية. هل هناك فرصة للتسامح أو تسامحتوا أو ما تكلمون بعض إلى حد الآن؟ ما في خلاف بيني وبين صمود. ما في خلاف؟ شلون عند المعلومة بأن هناك خلاف؟ في سوء فهم بيني وبينها. والحل هذا سوء فهم ولا بعد؟ اي، يعني ليه آخر يوم تصوير كنا نسولف مع بعض قبل لا تمشي. يعني ومن الحين عادي بداية تسلمون على بعض العمل وتكلمون من بعض. أول يوم وصلت ألمانيا كانت وايد زينة معي ليه آخر الأيام. وصلني كلام إن هي تقول بشيلها من العمل الفلاني وحصل. فبديهيا شالتك؟ بديهيا لما يصير تتكلم بال location أو بالكواليس الله أعلم، وصار، فعبالي هي. زعلت، بس ما رحت لها ولا زعلت منها ولا أن تعالي ما نبي نكلم بعض أو شيء، لا، وهي نفس الشيء وصل لها كلام. زين، إذا ما في سوء فهم في هذا الموضوع. بلى صار سوء فهم، ولا شلون زعلتيني أنا؟ أنت تقولين عادي عندك الحين، شلون زعلتي؟ شلون زعلت؟ الحين هناك خلاف. يعني أنت قلتي عندك سوء فهم. برنامج، يعني أنت عندك برنامج ويقول لك ريم رحمة شالتك من البرنامج، ويصير وصار الحدث أن أنت انشلت من البرنامج. هل معقول أن الممثل يشيل الفنان صار، أو الممثل يشيل الممثل؟ هناك مخرج، هناك مدير إنتاج، هناك producer، هناك. هاي السؤال أنا تسألني إياه؟ أنا المفروض أرد عليه؟ أنت كفنانة تشوفين أن فنان يقدر يشيل فنان؟ ما أدري، يعني أنت ما تعرف؟ أنا الحين قاعد أسألك. أيضاً وين دور الإنتاج؟ وين دور المنتج؟ المنتج قال لي ما صار. ما صار. عشان كذي أقول لك سوء فهم. الحين تكلمين الصمود؟ إي عادي، ما بيني وبينها شيء. خلاص، إذن، لا، احنا على فكرة ما اختلفنا. حتى ما ياد قالت لي أنا زعلانة عليك ولا أنا أقول لها أنا زعلانة عليك، ما صار. أبداً. بس ما تكلمون بعض. إيه، لا، شنو ما نكلم بعض؟ احنا في وياها مو location ربع يعني. هناك، أوكي، أنت اللي مو من ربع ما تسولفون وياه. لا، شلون يعني ما نسولف يعني مع فنانات يسولفون مع بعض بال location. لا، نسولف ونقعد وناكل ونشرب مع بعض.